مرحبا بكم في حلقة جديدة من بودكاست كره ديال بصح، البودكاست اللي غندويو فيه بلا زواق وبلا خوف وبلا تجميل، وغندويو بالطريقة اللي كيبغيو الناس ديال الكره ديال بصح. ومعايا كالعادة خويا انس. فين خالد؟ بخير انس، بخير الله يخليك، الحمد لله. خويا انس، خويا انس، اش بان لك في هذا الماتش هذا خويا انس؟ ماتش كبير الايفان خويا انس. برا فرحونا خويا، الله الا فرحونا بالله، داكشي اللي ما قدروش يديروا الكبار داروا الصغار. انت كتشوف خويا انس راه صراحة والله. خويا شو الدراري تعول عليهم صراحة، الدراري مزيانين فهمتي، فرحونا. شو صراحة عرفتي هذوك الا ما دارش لهم اخويا واحد الموكب اللي مهيب فهمتي، راه حشومه فهمتي، حشومه صراحة. يستاهلوا اصاحبي، الدراري كيلعبوا على التوني صراحة فهمتي. تفرجنا البارحة خويا راه مقاتله، هذه هي الاهم. شو هذه اهم حاجة الا بغيتي تربح شي بطوله كمنتخب، خصك يكون عندك لعابه ويكون عندك الروح. الا ما كانش عندك واحد فيهم راه ما غادي دير والو، والروح هي المهمة. الروح راه دات كاس العالم بالروح. واخا كاين عندهم techniquement مزيانين وكذا وهادي، ولكن راه مديناها بالروح. راه لعبوا ماتش مع كولومبيا خويا، راه ربحوهم بالروح. راه كولومبيا راه واعرين كولومبيا والله اخويا، كولومبيا الا واعرين تفرجت فيهم اخويا انا والله اخويا، كانوا كنقول اخويا اللهم طلع الارجنتين وما طلعش كولومبيا. واقفين اخويا ما نكذبش عليك، ولكن اخويا الارجنتين كيلعبوا بالروح فهمتي. وتا الدري ديالنا اخويا راه ماشي على الروح، راه واحد اخويا راه مهزوز اصاحبي على الاكتاف اخويا، داك جسيم داك الدري صراحة راه كان دار واحد الفيديو قبل الماتش، وكان كيشوف نور الدين امرابط في ديك l'action ديالو هو مبابي، وقال لي اللقطة الوحيدة اللي قطع كره مبابي سيره. لا قال لي كما كتشوف زعما ان مبابي هو راه من بين الاسرع في العالم، والامرابط عارف راسو ما غاديش يسبق مبابي، ولكن بقى مكمل حتى جاب ديك الكره فهمتي. قال لي بحال هكاك ما غنستسلموش حتى حنا في الماتش، وغنبقاو مقاتلين حتى لاخر لحظة باش اننا نديو. وكما كتشوف راه حتى لاخر لحظة اختار افشل لقطة يقدر ياخذ منها l'inspiration، ولكن لا تقدر t'inspirer من هذيك اللقطة خويا. لكن ما كتشوف ال démarrage ديال مبابي وسميتو بقى مكمل وعارف مبابي راه الاخر ديال الماتش اخويا راه كي ولا كيلوح برجليه هذيك، راه ماشي السرعة ديال مبابي اخويا. انا صاحبي هذيك اكسيون ما تقولش لي لا ما دوزهاش اعتباطيه هذيك l'action اخويا، هو خدها inspiration وراه جاب بها الماتش. انت ما خديتيهاش inspiration راه ما درتي بها والو اخويا. لا هما راه كنت انا اخويا راه كنت درت، ولكن هما راه ديال المشكل ديالهم ماشي انا. انت اصلا عرفناك عندك مشكل مع امرابط. لا ماشي ما عندي مشكل معاه، ولكن اخويا اش غنقول لك، ما شوف حنا بغينا اخويا Coupe d'Afrique وصافي، يكون عندي مشكل ولا ما يكونش عندي، عرفتي واخا يقطع براسو صاحبي ماشي شغلي انا، المهم Coupe d'Afrique خاصها تجاب وصافي. داكشي اللي كاين، خلي هذاك الموضوع بوحدو هذاك اخويا انس. كما كنشوفوا ان الماتش اللي جراو زعما الماتشات ديالهم هاد الثلاثة هادو من بعد المجموعات، جراوهم بواحد الطريقة اللي كنا هذاك هو ال système ديال المنتخب، ديال اننا كنلعبوا bloc bas. لعبنا contre كوريا بنفس style jeu. كوريا كيقصروا، كوريا راه زعما راه فرقه الله غير كيقصروها كيحطوها صاحبي، كيلعبوها صاحبي كما كتشوف الله غير كيلعبوها صاحبي، كيلعبوا على les détails هما. اي حاجة كيتسناو من كيصنعوا منها شي حاجة، الله خير لا عرفتي اي خطا اي حاجة راه كيستغلها. تبارك الله صاحبي. ولكن باش انك تربح منتخب بحال هذا راه ما ساهلاش صراحة. باش انك تربح منتخب اللي كيتسنى لك اصلا الغلطة ديالك انت وتخليه هو يغلط راه ما ساهلاش والله، ما ساهلاش اصاحبي. راه ولكن شوف l'attaque عندنا واعر، l'attaque عندنا واعرة، l'attaque عندنا اخويا ما وداك الدري داك سميتو هو الزبير واخا الصراحة pauvre مسكين ما عنده زهر اصاحبي، ثلاثة ديال البيوتات تحسبوا ليه ديما كيتحسبوا own goal ما كيتحسبوش ليه هو. هاني شوف المستوى ديالو. ولكن عرفتي انا باش Coupe du Monde راه يستاهل زعما بلاصتو في المنتخب première. عرفتي انا باش كيعجبني تعصر، هو تعصر. لا داك اللاعب الداصر ما بقاش عندنا داك اللاعب بحال هكا في المنتخب، داك اللاعب الداصر فهمتي كيمشي عرفتي صاحبي مع كوريا اش كيدير لهم، كيبقى لا مع امريكان كيبقى يجبد اللاعب، كيبقى يدير ليه ديك ها ويدفعوه فهمتي. امريكان حتى هو راه كان ماتش اخويا صاحبي، راه عرفت شنو هي امريكان، راه امريكان عندهم دراري كتشوف اخويا ضربوا فرنسا باربعة، ضربوا فرنسا باربعة ما يمكنش اخويا شنو هي راه بزاف اصاحبي. ولكن فهمتي هو هذاك مزيان هذا هو الدراري صراحة اللي قصروا مزيان. ولكن كما قلت لك راه دوك المراكنه تا هما راه راه مزيان، راه فهمتي. انا عرفت راسي فاش ضربنا هادوك راه صافي، راه فرنسا ما غادي دير معنا والو، واخا فرنسا راه لعبت افضل ماتش ليها، افضل ماتش ليها. عمرها درت هذا الماتش في ال compétition كاملة حتى جات ضد المغرب، وراه حتى هما دايرينو ك challenge زعما. حنا المغرب فيما كتشوف هذاك زعما راه حاقريننا، فهمتي. ال gardien قال لهم انا راه الوالد الوالدة صيفط لهم قلت لهم يجيو يتفرجوا في ال finale قبل الماتش. حتى المدرب ديالهم كان قال لهم ودي راه ربحناهم فيت، ربحناهم باربعة، وما عرفتش واش شدهم القجع. قلت لك جمعهم، عقلتي فاش عقلتي فاش خرجت دابا خرجت شدهم جمعهم، عطاهم ذاك الودنين لا ولا المدرب ديالهم ولا كلشي. ادي داك السيد داك القجع. حتى المهم تجي الوقت ديالو ندويو عليه. ما كرهناش ان يكون القجع، يكون عندنا بزاف ديال القجع، بزاف ديال المناصب، بزاف والله. ما كرهناش واحد داك السيد شابولي، عرفتي. هزنا من واحد ال niveau اللي كنا ما كنتاهلوش اصاحبي، حتى ما كناش كنتاهلو حتى لكاس افريقيا. والله هزنا صاحبي، ولينا كنافسوا على العيالات، نافسوا على ولينا. وهذيك النهار صدمني انا المعلق، اقسم بالله صدمني، قال لك راه العيالات ديال الفوتسال عندهم بطوله. ولاو عندنا دابا فريق نسوي ديال الفوتسال، ودابا راه مقبلين على كاس افريقيا ديالهم حتى اللي غتنظم واقيلا في المغرب على ما اظن. هي غتنظم في المغرب. زعما لا شوف، عندنا الوضع الرياضي زعما وزارة الشباب، عندك دابا وزارة الشباب وديال الرياضة. والله خويا الا كيبان لي هما اللي زعما شوية غاديين في التطور، ماشي الاخر كيبان لك زعما داكشي كيلعب. المهم غادي système قديم، ما كاينش شي تطور. ولكن كما كنقولوا اخويا، الرجل المناسب في المكان المناسب، فهمتي. القجع عزيز عليه اصلا الكره هو، فهمتي. راه هكاك علاش كيعطي. راه الا حطيتي اي واحد راه حنا نيت منا وجبد، فهمتي. راه الا حطيتينا في واحد البلاصة اللي حنا اصلا كنعرفوا لا راه غادي نعطيو فيها، داكشي اللي كاين. ما حطيتينا في واحد البلاصة ما كنعرفوش لا راه ما غاديش نعطيو فيها. وزير الصحة، وزير الصحة بلا ما ندوي عليه، ابرز مثال. مسكين من كان مسكين، كان تحطو في شي بوتيك يقدر يجري عليك مزيان. وراه كنجيري اخويا، كنجيري داكشي ديال مرات اخ، كنجيري les business ديال مرات اخ نوش اخويا، راه على اكمل وجه اخويا. راه بقى بهذاك الشيء زعما كاين الحوايج اخرين. هاد الحكومة هكا باش خايبة من غير الحكومات الاخرين، هكا باش خايبة هي. جابت شي ناس اخويا راه فهمتي ما عندهمش علاقة غير نتاع عشيري، اجي غادي ندبر لك في بلاصة، عرفتي. بحال الا من كتلعب دابا كتلعب شي واحد عشير، كتلعب واحد كتعرفو كتقول له زير دبرت لك على بلاصة وراه ما كيعرف والو بحال هكا. ولكن تحية للقجع، والله الا تحية ليه. السيد خدام، فهمتي، خدام راه فهمتي. غاديين في واحد التطور اللي المنتخبات كاملين ولا كيخافوا منا. باش تعرفوا خدام هما كيتصرتش للجيران، باش تعرفوا خدام فهمتي، ما كيتصرتش ليهم. هادشي كيبين لك ان راه القجع زعما داير اكثر من جهدو في هادشي. ولكن شوف راه ولا عندنا وزن في l'Afrique اخويا، واخا تقول لي راه ولا عندنا وزن في l'Afrique. راه كانوا التوانسة عندهم وزن عندنا في l'Afrique. هادي كاينه. راه عرفتي شنو هي، راه بلا ما كاع حنا ندويو على المنتخب، ندويو على الفرق. راه شحال من finale جاب لك ديال ال Champions League لعبتيه في بلادك، الوداد راه لعبات في بلادها، فهمتي. في دوك المسابقات القارية كيدافع على الفراقي وكيدافع على فالجواب ولات الجماعة هي اللي كتصرف على الاندية اللي كيلعبوا مسابقات قارية، هي اللي كتعطيهم transport وداكشي. راه داكشي ما كان. شفت واحد التصريح ديالو كتشجع على ان الفراقي يطلعوا يلعبوا مسابقات قارية، يلعبوا les Champions League وداكشي اللي كاين. شفت واحد التصريح ديالو زوين، قال لك ودي راه شفت واحد التصريح كان سولو على les primes اللي كياخذوا اللعابه ديال المنتخب الكبير. قال لي راه ما كياخذوا والو. قال له ودي، قال لي راه $200 النهار وما كياخذوهاش، كيعطيوها غير هذوك les agents اللي خدامين معاهم. يعني شو خاص الركراكي يدير معنا واحد الجهد، الله يرحم ليه الوالدين. حيت راه اللعابه فاش كيديروا هذا ال plan هذا، ديال انهم كياخذوا هذاك المبلغ اللي هو كيبان لهم راه اللاعب بحال دابا حكيم، هذاك المبلغ راه كيبان ليه بسيط اصاحبي، راه كيخسروها في نهار اصاحبي، فهمتي. يعني اللعابه مقاتلين معاك باغين، يعني كاينه واحد الروح واحد هادي، فهمتي. خاص اخويا حتى انت تشد بيديهم، فهمتي. راه اخويا راه الماتش اخويا اللي لعبنا راه والو اخويا، راه والو بمعنى والو اخويا، راه بمعنى والو اصاحبي. حشومه كاع اصاحبي، والله الا حشومه اصاحبي. عرفتي. ال U20 ديال لا هذوك خليهم بوحدهم. ال U20 خويا كما قلت لك الميتشان اللي لعبوا ثلاثة هما خويا انس، كوريا، امريكان contre فرنسا. عطاو في ال terrain سالينا والله خويا الا زعما راه ما يمكنش. شابو ليهم والله الا شابو ليهم بصح، والله شابو ليهم. واحد ال niveau اللي شفنا راه توحشنا هذيك الكره خويا انس، والله الا توحشناها بالله، ماشي زعما توحشنا ديال بصح اصاحبي. رجعنا للعب ديال اللعب ديالنا اللي كنا كنلعبوه في كاس العالم، هذيك الكره، الاداء اللي كيقول الاداء، كاين الاداء وكاين النتيجة، فهمتي؟ ما كاينش غير الاداء، كاين الاداء وكاين النتيجة. رجعنا للعهد ديال 2022 في كاس العالم قطر، فهمتي؟ تفكرنا شي ذكريات اللي vraiment زعما راه كيأثروا فينا، وهذاك الشيء اللي خلانا اننا نفرحوا بهذيك الدرجة. راه اخويا البارح ما يمكنش راه نقصنا اخويا. صراحة اخويا هذاك الزهوان اخويا راه جاب لي انا التمام اخويا. هذاك السيد خصو يطلع، هذاك هو من الاوائل اللي خاصهم يطلعوا للمنتخب الكبير، هو هذا. انا كيبان لي بعدا لا من ناحية اللعابه الاخرين، كاين شي لعابه يقدروا يطلعوا للمنتخب، ولكن هذاك خاصو يطلع، هذاك خاصو يكون في ال première équipe. اخويا الناس راه الزهواني راه لعب مع السكيتيوي في كاس افريقيا المحليين، وراه يلاه تتوج في كاس افريقيا المحليين، هو واحد اللاعب اخر كيلعب ال milieu، ما عقلتش على سميتو، جوج لعابه كانوا لعبوا مع السكيتيوي ودابا راه لاعبين مع وهبي، وتخيل معايا داو la coupe ديال كاس افريقيا المحليين ودابا finaliste ديال كاس العالم. ولكن اخويا راه بزاف اخويا داك السيد اخويا راه بزاف، الرجال علات عليه برا اخويا. داك السيد راه بزاف، بعدا واحد الحاجة داك وهبي، نشكر هذاك وهبي بعدا انه هرس لينا هذيك حنا الرابعين في العالم، حنا دابا ولينا حنا الثانيين في العالم، باش ما يقول لك شي واحد راه حنا النصف في العالم، حنا الرابعين quatrième mondial، ما بقاتش داكشي دابا حنا deuxième mondial، ويقدر نكونوا les champions du mondial ان شاء الله. والله ودي عندنا باش اننا نكونوا champions. Donc غنسكت واحد السيد ديما كيقول لنا حنا quatrième mondial. هذاك بلا ما تقول لي هاد التصريحات ديالو، عنده شي تصريحات اخويا راه عرفتي كاع في هاد الميتان الاخرين. لا كنشكر وهبي بعدا حيتاش انه طلع من هاد، ولكن ما تنساش اخويا مدرب كما قلت انت اخويا الناس محناك، مدرب محناك، ولكن ما تنساش حتى هو كانوا عليه بزاف ديال الانتقادات. ولكن السيد كيخدم. شوف السيد كيخدم والله خويا الا داكشي اللي زعما اللي انتقدوا الناس اللي انتقدوا، وشحال الانتقادات تلقى من بعد ما تقصاو في كاس افريقيا في الجزائر، ياك في الجزائر. داك الاقصاء اللي كان زعما ما كناش صراحة والله انتقدناه بزاف، في كلشي كان كينتقد، ولكن راه ما جاتش ديك الفترة كيخص فيها هذاك الانتقاد. الركراكي برا سميتو القجع كما قلتي براسو راه جمع اللعابه وراه معاهم، هو كان معاهم، هو جلسهم كاملين ودواو دوا معاهم. ولكن باش غتحيي اخويا عادل واحد الانسان اللي كيسمع، فهمتي، كيسمع، كيتقبل الانتقاد. انا ماشي نخدم على راسي، كنمشي كنخدم على راسي، كنخدم على راسي، اجي من هنا، اجي نخدم هنايا، نخدم هنايا. واش صاحبي السيد صاحبي عنده افكار على المدرب صاحبي ديال المنتخب الاول امريكان، ما قدرناش اننا ندوزوها من الوسط، دزناها من الجناب. الاخرين كوريا الجنوبية ما قدرناش اننا ندوزوها من الجناب، كندوزوها من الوسط. خويا ناس الحل ديال bloc bas خص يكون عندك اللعابه الاجنحة كيقصدوا من الاخر. عندك وخص تكون عند الركراكي، خص تكون عنده شخصية في وسط ال vestiaire. كنشوف باللي ان الركراكي ما بقاتش عنده شخصية. واش اخويا راه حرام انك تلعب دياز بهذاك ال niveau، ما خصوش يلعب، ماشي حيتاش هو اختار اسبانيا على اختار المغرب على اسبانيا اننا غنبدا نلعبوها، حيتاش راه المغرب راه المنتخب راه ماشي ديال صافي غنبيعوا ليه حنا المنتخب اللي ديالو، ما يمكنش. ما هاد ال période هادي ما كانش فيها مزيان، خصك تخرجوا صاحبي وتقلب. راه كتشوف فاش دخل اخوما، شوف فاش دخلوا اللعابه، راه بدينا كنخترقوا هذاك الدفاع، راه خص شي واحد اللي بدا يدخل اصاحبي من الجناب الوسط. وبعدا راه زعما لا غبار عليها، بقات بلاصة اوناحي في ال terrain، كاينه بلاصة اوناحي كيصنع لك الفرق في مساحات ضيقه، وكيعطيك passe، كيدخل كيزعم، كيعطيك passe وسط اللعابه، كيقلب على الحل في ال dix-huit. داك ال risque passe كيعطيه هو، داك ال risque passe صاحبي، هو كتسنى كيشد كيطلع حكيمي مع شو على ديك، ما كاينش صاحبي. على ديك اخويا ابراهيم دياز، على ديك ابراهيم دياز انت راه عارفني انا ريالي، راه خويا راه في الريال وكننتقدو، راه ما كيعطيش. خونا كيدوز من واحد المرحلة ديال الفراغ، فاش كيدوزو من واحد المرحلة ديال الفراغ صافي سكيبي. كاين لعاب واحدين اخرين، كاين لعاب واحدين اخرين بحال كيما قلتي اخوماش راه كيدخل كيقصد، كيمشي كيقصد. بحال معما وبحال ياسين، راه كيقصدوا كيبان لك راه دابا انت راه فاش كتقصد شي لعاب، فاش كتقصد دابا ال sept ولا ال onze كيقصدوا ال deux ولا ال trois، راه كتخلعو كدهشرو، كيقول لك اجي هاد اللعاب هذا كيفاش انا قاصدني، انا جاي عندي نيشان. وابراهيم دياز ما جربتيه في الماتش الاول صافي ريح في الماتش الثاني، هادشي اللي كاين. راه المنتخب كبر من اللاعب. نعطيهم مثال بحال ميدو في مع المنتخب ديال مصر، راه ميدو كي افضل لاعب كان عندهم في المنتخب ديال مصر، راه كان titulaire في توتنهام. جابوا المدرب ديال مصر قال ليه خرج، دخل لعاب بلاصتو كيلعب في انبي ديك الساعة، دخل قطع غرض صافي سالينا. حيت انت انا كنقلب على المصلحة ديال المنتخب. بحال دابا ايفان، واش ودي انت ما بقيتيش صالح ليا، خرج صافي سالينا. كيشوفوا المستوى ديال اللاعب بدا كيطيح. خرج معما راه خرج، معما كيخرج. الا شتي ال changement اللي كاع les changements اللي دار بعدا وهبي في contre زعما في الماتش ديال فرنسا، كانوا مدروسين. اللعابه اللي دخلوا في الاخر، ثلاثة اللعابه اللي دخلوا في الاخر كانوا هما اللي شاتوا بينالتي، donc راه ما دخلهمش غير هكاك، حيت صعيب انك تعطي بينالتي لواحد راه ضرب الماتش كامل وهي changement gardien. تخيل معايا ناس علاش زعما هو كنحيي بعدا ال gardien. بجوج كنحييهم بجوج. بنشاوش وال gardien الاخر، كاين بنشاوش وكاين مصباحي وكاين ال gardien اللي دخل البديل ديالو ابراهيم غوميز. هذاك الدري ابراهيم غوميز هو اللي دخل بلاصة بنشاوش. فاش كلا بنشاوش دخل ابراهيم غوميز، فكرتني في هذيك اللقطة ديال محمدي، بونو محمدي. زعما ما كانش واحد، زعما ما تخلعش هذاك ابراهيم، ما تخلعش، كمل الماتش عادي بحال ما كانش خارج هنا gardien. فهمتي؟ وبزاف الناس كيسولوا علاش زعما انه الا كان غادي يدخل ابراهيم غوميز، علاش زعما مدخل المصباحي من الاول، حيت راه عاود change. انت ماشي ديال ديك الفتره، انت ماشي ديال ديك الفتره. donc لا، هادشي كيبين لك اخويا ناس باللي راه اي changement عنده هو راه دارو بسبب عارف علاش. عارف علاش، حيت عارف هذاك ال gardien يقدر ما يجريش الماتش، يقدر ما يجريش الماتش في ديك زعما الا دخل هو. حيت الاخر عاوتاني لعب ماتش ديال المكسيك. تخيل معايا. فهمتي، الاخر اللي طاكا بيلانتيات ما لعبش. وكيف هادشي اللي تقول لك، وكيفاش ان راه من الاول البطولة وهذا كي préparer لهاد البيلانتيات. راه اي ماتش في هاد الماتش اللي دازو ديال كوريا وديال امريكان راه كان كي préparer بيلانتيات. هذاك مصباحي كان كيخدموا معاه بيلانتيات هو. يعني تكون كان premier gardien كون بقى ما تصابش كان غيدخل الاخر. راه هادشي اللي بغيت نقول لك اخويا انس، هذاك مصباحي راه كان اصلا عوالم خدامين عليه اصلا من الاول، من الاول ال compétition هو صابر وخدام، صابر وخدام زعما، وكتشوفو حتى في ال terrain كيعطي القرع علم للدراري وهكا وكيصبر، وفاش جات الفرصة خويا انس راه ولكن غتحيي تا غوميز، غتحيي داك الدري، حيت انك فاش انك انت عارف راسك deuxième gardien وتاحت لك الفرصة انك تدخل ودخلتي وخرجتي وعادي وكتضحك معاه وكتشجعو bien joué دخل. بحال دابا راه الا عقلتي عليها كيبا راه ما بغاش يخرج. كيبا الا عقلتو على ديك اللقطة ديالو مع في تشيلسي ما بغاش يخرج. لا راه كتكون صعيبة على انك تخرج gardien. انت ولكن هو لا، هو شجعو bien joué وخرج فرحان وهادي وفرحوا مع ال gardien وهادي، فهمتي، راه مزيان صعيب بحال هكا كتبين لك بان l'équipe منسجمين مع بعضياتهم، فهمتي، يعني حنا راه كنفرحوا مع بعضياتنا، فهمتي، حيت حنا équipe nationale. راه نعطيك واحد المثال، راه النقالزه ديما كان كيكون عندهم منتخب واعر، النقالزه ديما كان كيكون عندهم منتخب واعر، عندهم افضل دوري، ولكن كان قال لهم ريو فرديناند كان قال لهم ودي بانهم حنا ديما فاش كنجيو للمنتخب كتلقى لعابه ديال تشيلسي بوحدهم، لعابه ديال مانشستر يونايتد بوحدهم، لعابه ديال نيوكاسل بوحدهم، فهمتي. قال لي هكا علاش حنا ما درنا والو؟ قال لي ودي راه كان ديما كيكون عندنا، فهمتي، افضل لعابه، فهمتي. راه يعني اهم حاجة هي الترابط ديال اللعابه، كنجي كنشجعك، فهمتي، هادي كنعطيك كنلعب معاك، كنعطيك فرصة، فهمتي، هكا خاصو يكون لاعب، فهمتي. صراحة خويا ناس، شوف، انا كما قلت لك، هذاك مصباحي زعما جاتو فرصة. استغلها مزيان. بصح وهذا الانسجام اللي قلتي ديال اللعابه، راه هاد اللعابه، هادشي اللي بغيت نقول لك، هاد اللعابه راه ما كاينش، الا شفتيهم حتى في التصريحات ديالهم ما كاينش شي واحد كيسند شي حاجة ليه، هو كيدوي على ال groupe، كيقول درنا، فهمتي؟ ماشي شي واحد كيقول درت ولا فهمتي، كل واحد كيدوي على راسو ولا واحد ربعه كيدوي على راسو. يمكنش اصاحبي، كلشي كيدوي، كيسيبورتيو بعضياتهم. الا كتشوف، قلت لك هاد مصباحي هذا راه في الميتشان الاولين اخويا ناس راه ياك هو ديما troisième gardien، كيجيو يعني عارف. كيعطيهم يشربوا هاك الماء وكيتعاون مع الدراري وهادو ويزادي وينشطوا ويفرح فاش كيربحوا. ونهار فاش وقفنا عليه راه فرح. وشجعوا كاملين. وشجعوا. كيمشيو كيديروا وكيمشيو عنده. انا ما يمكنش اخويا الناس تكون واحد الدري ديما كيشجعك وديما كيسيبورتيك، ونهار وقفتي عليه جا دار لك بحال هكا، راه automatiquement اخويا الناس غادي غتحيي صراحه، غتحيي، فهمتي؟ وهذه كيبان لي انا جابوها من عند المنتخب ديال المحليين، هما اللي كانوا كيديروا بحال هكا. صراحة كانوا كيسيبورتيو. كيدخلوا كيشجعوا بعضياتهم. راه شتي التصريح ديال الاخر، ديال اللاعب ديال الجيش، سميتو هو؟ حريمات. حريمات في الاخر على السكيتيوي، راه كيشكرها في السكيتيوي، ما كيشكرش كاع في راسو. واخا هو راه دا افضل لاعب، ما كيشكرش كاع في راسو، كيشكرها في السكيتيوي، فهمتي؟ يعني ديك الروح هي اللي بغينا حنا، فهمتي؟ ديك الروح ديال المنتخب. راه المنتخبات كاملين اللي داو ال Coupe d'Afrique راه ما كيديوها بالروح. مصر راه كانت كديها بالروح، راه كانوا كيتلاقاو صاحبي مع واحد المنتخب، راه الكوت ديفوار كانت عامرة لعابه، الكاميرون كانت عامرة لعابه، نيجيريا كانت عامرة لعابه، ولكن هما كيديوها بالروح، كيديوها ك collectif، فهمتي؟ هادشي اللي بغينا حنايا، وهادشي اللي بينينا الدراري الصغار، راه دراري صغار ولكن راه كبار، فهمتي؟ كبار نيت اخويا. كبار، والله الا كبار. داروا شي حاجة داروا الكبار. حنا دابا اخويا ناس finalistes ديال المونديال، ماشي حنا الاولين في l'Afrique ولكن حنا الاولين في العرب. تكلاسينا حنا ماشي لا، حنا الثانيين في العرب، حيتاش كانت طلعت قطر finaliste، وغانا حتى هي كانت finaliste عامين، واحد العام داتها contre البرازيل في البينالتيات. لا، نيجيريا. لا، finaliste اللي finaliste. لا، ولكن كانت غانا خسرت مع ميسي. خسرت واحد العام، والعام اللي مورا واحد العام اخر عاوتاني دات فيه la coupe. ولكن حنا كيشرفنا اننا ان شاء الله نكونوا حنا الابطال ديال ال compétition. ان شاء الله. اللي من بينهم هاد اللعابه ديال المنتخب ديال U20 اللي فيهم تقريبا شي 10 اللعابه كاملهم من الاكاديمية ديال محمد السادس. هادشي كيفرحنا خويا انس ان زعما كنكونوا لعابه ديالنا حنا ونوصلوا بهم كانجازات كبار، ولا كيضرب لنا الف حساب. كلشي ولا كيدوي علينا، كلشي ولا كيدوي علينا. وما تنساش هاد البطولة هادي راه مزيانه حتى اللعابه، راه شحال من لعاب بان في هاد البطولات هادو. شحال من لعاب اخويا؟ ميسي، اغويرو، دي ماريا، عرفتي داك الجيل كامل ديال الارجنتين كامل بان في هاد البطوله. الاخر هالاند بان بوغبا راه داوها، راه كان داير معاهم اداء خيالي، فهمتي؟ مارسيال كان، يعني هاد البطولة مزيانه ليهم حتى هما، فهمتي؟ صراحة خويا ناس بحال هذاك الدري اخويا معمر راه خلى بلاصتو في اندرلاخت، كان كيلعب في اندرلاخت، لعب رسمي في اندرلاخت وخلى ال poste ديالو وجا للمنتخب. زعما راه بزاف عندك هاد ال compétition اخويا ناس، يا اما كتطلعك يا اما كتهبطك، فهمتي؟ حيتاش هاد ال compétition راه كتفرط في فرقتك، كتفرط في بلاصتك، حيتاش راه دابا راه كاين، راه غير جينا مع التوقف الدولي ترجع دابا عاوتاني البطوله، donc راه يا اما كتسمح في بلاصتك يا اما غادي تمشي مزيان، حيتاش كتختار ما بين المنتخب والفرقه، حيتاش هاد ماشي زعما الا ما بغاتش الفرقة تصيفطك راه ما عندك ما دير. Donc راه كيخصك زعما تقرر. هي هادي هادي. هي هادي هادي، وتقدر كتريسكي وصافي، فهمتي؟ والحمد لله بعدا اللعابه راه ريسكاو معنا، وما زعما راه بالعكس، راه الا كتشوف جاك الجسيم راه طلعت القيمة ديالو دابا 4 المليار، كيلعب في deuxième série في ligue française. عندك اخويا عجبني حتى صديقي، اخويا صديقي عجبني. صديقي حتى هو. واخا جوج ميتشان ما لعبش، فهمتي؟ ما كاينش في la forme مزيانه، ولكن صراحة راه داك الدري راه بزاف capitaine، وفهمتي وكيلعب وكيمشي وكيزيد وكيرجع وفهمتي ولاعب صراحة مزيان، فهمتي؟ قالت اخويا ناس كاين معمر، ذاك علي معمر اخويا ناس اللي لعب لينا ال trois، هو اصلا ما كيلعبش ال trois، كيلعب milieu، هو اللي ما كانش في الماتش ديال فرنسا. ما كانش في الماتش ديال فرنسا وغابت البلاصة ديالو. ان واحد اللاعب كيلعب milieu وضحى معاك. في واحد ال poste ولعبها احسن زعما احسن من هذوك اللي كيلعبوها، ولعب واحد عرفتي واحد الاداء عند اخويا انس كان هو في ال côté هو والزواني راه مزيان. لا اله الا الله اخويا، راه كيطلع aller-retour aller-retour، راه اللهم بارك اخويا انس. عرفتي في الماتش ديال الميريكان وديال كوريا راه طحنوا الباكيت في هذاك. ولكن حتى الماجني زوين، حتى هذاك اللي دخل بلاصتو زوين. هذاك راه لعب الماتش contre المكسيك، هذا هو الماتش الثاني ديال البارح. عرفتي شنو هي؟ انك تحط راسك اصاحبي. شوف بنادم كيبغي ديال كافي، بنادم كيبغي ديال كافي. فاش كان دارها كافي كان كيفاش هي كافي اش دار، ناري حط راسو. علاش ما تشجعش هذا؟ علاش ما تشجعش ولد بلادك اللي تا هو حط راسو تما؟ راه كون ضربو هذاك، كون ضرب كره ولا ضرب ليه وجهه راه مشى. مشى والله، راه مشى. وهو اللي دفع لل gardien، هو اللي دفع لل gardien، هو اصلا اللي كان، وهو اصلا اللي تاكل عليها اصلا. اما الاخر راه بقى راسو راس الشبكه، راه غيضربها غيماركيها، فهمتي؟ نشجعو حتى هو هذا، علاش ما نشجعوش؟ فهمتي؟ l'assist ديال معما ديال ديك النهار مع contre امريكان، هذاك راه كون داروا دابا كافي ولا كون داروا بيدري ولا كون داروا بيلينغهام ولا كون داروا مبابي، راه كون دابا شتي هازين بيه السما. والله خصنا نهزو حتى حنا باللعابه ديالنا، فهمتي؟ راه هذه هي المشكلة دابا ديالنا حنا، ما كنهزوش باللعابه. نهزو صاحبي باللعابه ديالنا صاحبي، علاش ما نهزوش بهم؟ لعابه واعرين صاحبي. صح، راه finaliste صاحبي، راه لعابه واعرين صاحبي. راه صاحبي ميسي راه شحال وهي كانت كتحسب ليها هذيك البطولة اللي عندهم مع المنتخب، شحال هما كانوا كيهزوها بديك البطولة اللي عنده ديال كاس العالم ديال الشباب، شحال هما كيهزوا بها قبل ما يدي كاس العالم. لا راه عنده كاس العالم ديال الشباب، لا راه عنده كاس العالم ديال الشباب. حتى حنا نهزوا بهاد اللعابه هادو. بزاف حاقرين هاد البطولة خويا انا، بطوله كبيرة صاحبي، ديرها بطوله كبيرة صاحبي. وراه كي راه ما شتيش صاحبي الماتش تاع كولومبيا والاخر والارجنتين، راه كان صاحبي فان نيستيروي تما. راه مقابله كبيرة، كان فان نيستيروي تما صاحبي. وشحال ديال الكشافه كيكونوا تما، وشحال ديال الفرق كيكونوا مقابلين صاحبي ديك البطولة. هاد النقطة ديال الكشافه كنتمنى ان هاد اللعابه، حيت كما كتشوف هاد المستوى اللي قدموا مستوى كبير، وراه كما تعرف راه زعما راه الاعين كاملة على المنتخب الوطني. شفت، كنتمنى ما يطراش كما طرا في كاس العالم، كانوا انتقالات اللي عيانين. صراحة كنتمناو هاد اللعابه هادو يكونوا زعما في ولكن شوف اختيار صائب ان شاء الله. عقليتهم مزيانه، انا هكا باش كيعجبوني عقليتهم مزيانه، يعني عقليتهم ديال الاحتراف، والله يبقاو بهذه العقلية هذه، حيت راه ديال المشكلة في اللاعب المغربي، لا اوروبي لا مغربي، هنا من عندنا ما عندوش عقلية احترافية. نبقى نخدم على راسي انا واخا وصلت نبقى نخدم على راسي، نكمل سير. راه رونالدو صاحبي راه باقي كيتريني لدابا صاحبي، والله رونالدو راه باقي كيتريني لدابا صاحبي. روبير راه كان كيلعب حتى دوك الايامات صاحبي، واحد اعتزل صاحبي، فهمتي؟ نعطيه نزيد مازال نعطيه، علاش ما نعطيش؟ هذه هي المشكلة. راه الجيل ديال 2005 حنا طلعنا حتى النصف، ولكن راه ما داروا والو، صافي رجعوا للبطولة صافي وماتوا. ما كانش قال لك ما كان لا اعلام لا والو، قال لك طالعين جمعوا شي دراري جاو وداروا ديك سميتو كاملة، ولكن حتى هما تقاتلوا زعما، فهمتي؟ تا هما راه ولكن ما كانوش بهذا ال niveau هذا، ما وصلوش لهذا. داك الدري ياسين داك 17، هذاك راه كانت واتفورد راح لحت عليه واحد. جاسم ماشي داك 17، داك اللي هزو داك. جاسم جاسم. جاسم المهم. جاسم. ياسين جاسم. جاسم ياسين جاسم. هذاك راه هزو، هذاك راه واتفورد لحت عليه واحد عاود ريبوستات واحد اللقطة ديالو، فهمتي؟ والله فهمتي كيبين هادشي اخويا بلي راه زعما راه كاين اللعابه ديالو. راه كاينين اصاحبي، كاينين. راه مدريد اصاحبي راه مقابله دابا واحد اللعاب 10 ديال الارجنتين، دابا مقابله، هي دابا شافته في ديك البطولة ومقابله، راه مدريد هذه. انت كتفهمتي؟ donc هاد اللعابه هذا خويا ناس خصنا نطلعوا فيهم ونكبروا بهم باش حتى هما تكون عندهم قيمه، واخا يتبعوا شي بلاصة اخرى تكون عندهم قيمه. راه كاينين لعابه خويا ناس كانوا عندنا في هاد كانوا مع الدراري، راه معاهم واحد الدري من طنجه مع اللي كان فيهم كتيبه، راه كانوا مع هاد الدراري هادو كتيبه. ولكن فاش كتشوف ها انت ها كتيبة دابا هبطوا لل senior، مع اللي مشى سينا في الزمالك باش انه سينا بواحد ال salaire، وانه قالوا لي راه غادي نجيبوا لك والديك يعيشوا معاك هنا باش تصبر معنا، وهو دابا ما لاقي لا salaire لا والو، هو بقى في الزمالك وما جابوا ليه لا والدي لا والو، خاص حكم بوحدو وصابر حتى هو، وعنده الحق انه يطعن فيهم في الفيفا وما طعنش، قال لهم نصبر عليكم تسولوا الوضعية المالية وانكم تجيبوا لي والدي. وحتى هو لاعب شاب، راه حتى هو معاه الفيفا، ولكن في هذاك طاح في هذاك المشكل، هذاك ما بقاش عنده مستوى، زعما ما غاديش يقدر يغامر مع. يعني شو يجيبوا بحال كتيبة حتى هو وسط نيروش، يعني خاصك ما تلاشيش، خاصك ما تلاشيش، خاصك ما تلاشيش، ما تلاشيش. واش انا تعطاتني الفرصة نتقاتل عليها، نتقاتل عليها. علاش ما نتقاتلش عليها صاحبي؟ علاش؟ حيت صاحبي انا راه تعطاتني، راه كنت تعطاتنا انا وياك ديك الفرصة ولا اي واحد في المغرب، راه كنا صاحبي ما كنا غاديش يلاشيو. انا ما فهمتش علاش هادوك كيلاشيو، فهمتي؟ لا راه بحال دابا هاد الكتيبة دابا علاش غنلاشي انا؟ فين غنرجع؟ نرجع الحسنيه. لا هذاك الشيء اللي دابا الاختيار عندنا دابا بحال الحسنيه دابا راه مسيني مع كتيبة 5 سنين، وان الحسني عاود راه داك الشيء فيه بزاف، فيه بزاف ديال الحوايج. فهمتي؟ هذه المشكلة اخويا، ما تقدرش تقرر انت بوحدك، انت راه بغيتي دير بزاف الحوايج ولكن كتلقى des obstacles كبار ما تقدرش décider فيهم انت. هذه المشكلة دابا ديال، ولكن الاكاديمية ديال محمد السادس المهم كتعاون. هذه راه الاكاديمية بوحدها خويا، الاكاديمية كيوقفوا معاك، انت كتبان لهم انت ك projet خدامين عليك. اما الاندية الاخرين راه شنو كيجي مدرب كتبان ليه projet، فاش كيصيفطو مدرب كيتولي انت عنده زايد ناقص، هبط حيد صافي حيد، نجيب انا معايا اللعابه ديالي. هذه مشكلة، هذه عاوتاني مشكلة في التكوين ديال المدربين عاوتاني عندنا في المغرب. هذا هو المشكل، فهمتي؟ ديال انك علاش انا صاحبي، علاش انا ما نجيش نخدم مع دوك اللعابه؟ علاش انا ما نطلعش لعابه صاحبي؟ واش صاحبي ما بقيناش صاحبي كنشوفوا مواهب صاحبي من عندنا. الزمامره دابا هي اغلبية اللي عطات اللعابه دابا في هذا المنتخب ديال الايفان، راه ما عطاتها شي 3 ولا ما عطات 4 التوارقه حتى هي وعاطيه صاحبي. فين هما صاحبي الرجاء؟ فين هي الوداد صاحبي؟ فين هي الحسنيه؟ فين هي الجيش؟ فين هي بركان؟ فين هي طنجه؟ فين هي الرجاء؟ كاينين لعابه بحال الزواني ترى من الرجاء وسميتو، غير هما كيصيفطوا اعاره وكيجيو فراق اخرين، ولكن دوك الفراق اللي كنا كنتسناو ديما منهم التكوين تقتصر على الرجاء والاكاديميه. دابا المغرب كامل كاينه فيه كره اخويا، ناس كاينين اكاديميات بزاف، كاين فراقي بزاف، ولكن ما كيزعموش على الدراري الصغار، على الدراري زعما des jeunes بحال هكا. وراه اهم زعما اللي خصو زعما ياخذوا الناس قدوة زعما في البطولة المغربية وسميتو يدير لهم كعبره، اللي هو الركراكي. راه فاش قالوا ليه زعما انه عندك مشكل في الدفاع، واش ما كتشوفش ان باعوف؟ قال لهم لعب زوين ولكن زعما ما نقدرش نعيط عليه دابا، كاس افريقيا ماشي هو كاس العالم زعما. اخويا كوبارسي زعما هذاك كوبارسي يامال اللي لعبوا هو كيقلب في بنادم اصاحبي، لعب هو عنده 17 عام اصاحبي، هادشي اللي يامال اصاحبي لعب هو عنده 15 عام اصاحبي ولا ما 16 عام اصاحبي. انت قريب بحال هاد اللعابه اللي انت اصلا واحد فيهم دابا في ال défense، ما عندك حتى شي défenseur اللي زوين تقدر تضمنوها، واخا انت ما تبقاش تضمنوها لوك اللي جايين. عيط ليه ويدخلها مع ال groupe اصاحبي، ويدخلوها مع ال groupe اصاحبي، يدخلوا مع ال groupe يضحكوا صاحبي. ما تعرف اصاحبي انت صاحبي، ما تعرف داك مع صاحبي يقلب لك امراض اصاحبي. ولا باعوا في défense. نقول دابا حنا كاع الادوار الهجومية عندك فيهم بزاف ديال défense، انت حنا دابا عندنا مشكل واحلين فيه. علاش ما تجربش هاد اللعابه هذا؟ علاش؟ شنو تا اختي زوين، تا اختي زوين، هاد الجوج هادو والله يودي لي زوين بجوج اصاحبي، بجوج مزيانين فهمتي بجوج. علاش اصاحبي؟ شو هذه المشكلة عندنا حنا، راه علاش يامال ما اختارناش؟ علاش انا نقولها لك نيشان، علاش يامال ما اختارناش؟ حيت عرف بانه ما غاديش يبقى ضامن بلاصتو في البارسا، هو ما غاديش يبقى ضامن بلاصتو في المنتخب، غادي يجي غيلعب عليه دياز، غادي يجي غادي يلعب عليه دياز، يلعب دياز، غادي يلعب. الاداء ديال الزهري حتى هو اللي ما كانش اداء زوين في الماتش. المهم زعما كاين بزاف ديال كاين بزاف ديال الهضرة، ولكن كما قلنا المهم هذا المنتخب هذا ديال الايفان راه فرحنا ونسانا في داك الشيء، راه نسينا كاع هذا المنتخب الكبار، ما بقينا كاع كندويو عليه. حتى واحد اصلا ما تفرجش في هذاك الماتش، واحلين مع البحرين، واحلين مع الكونغو، ما عندناش حل في بلوكبار. كندويو على واحد الانجاز اللي هو وهمي، كما قال لي واحد، قال لي ربحنا 16 ريال والله الا 16 ريال. البنين صاحبي راه عطات المنتخب عطاتو 3-0 صاحبي. هو واحد النقطة خويا انس، واخا تقول لي ربحتي 16، هو دابا هذا انجاز ديالو هو، ماشي هو، ماشي دابا الا جيتي تنتقد الركراكي هو غيتقيد ليه هو. دابا الا جيتي تنتقد الركراكي غيقول لك انا ديما كنربح، ولكن ضد من؟ يقول لك اش بغيتي انت، واش بغيتي؟ انا كيقول لك داكشي اللي عندي دابا راه كنربح، داكشي اللي كتجيب لي انا كنربح. لا انت اللي كتجيب راسك. انا سمعت من اخويا انس دابا داكشي اللي كتجي زعما الفرق اللي كيجيو راه حيت ماشي هو اللي كيختار المنتخب، قال لي داكشي اللي كتجيب ليا كنربحو. ودابا المشكلة راه كيقول لك هاد الهضرة، ولكن une fois غنوقفوا عليه في واحد كيما جنوب افريقيا. صيفط ليه قالوا فرشوا داك المدرب. حشومه حتى ان مدرب دابا كيقول ديك الهضرة، ولكن راه في وقت المعقول حنا ما عندناش باقي فين ريسكيو معاك اصاحبي، راه كنشوفوا معاك ال futur غنقولوا حشومه انك اخويا عادل انه يخرج مدرب ديال المنتخب لعبتي ضده ويقول لك اصاحبي داك التصريح، وتبقى انت لدابا كتقول، يقول لك اصاحبي ان انا اسهل المنتخب قريته هو المغرب، قال لي القراية ديالهم سهلة، قال لي المدرب عندهم ساهل نقرا. حشومه اصاحبي يقول لك بحال هذا الشيء وتبقى واقف، راه حشومه صاحبي. وكتخرج اصاحبي بشي تصريحات اصاحبي اللي استفزازيه واللي وكتناقش مع واحد، ولكن في هاد ال conférence الاخر تناقش اصاحبي مع واحد الصحفي تما، ولكن داك الصحفي تبارك الله عليه خرج قال له ودي شنو كاين نيشان، قال له ودي هادشي، قال له هادشي راه فهمتي راه فوز وهمي راه صراحة. ودابا انت واش غتلاقى بحال هكا مع السنغال، غتلاقى بحال هكا مع نيجيريا، اوسيمين ضرب هاتريك ديك النهار، ماني السنغال ضربه المنتخب ب4. ما يمكنش اخويا صاحبي. نشوف نقول الصراحة احنا مازال ما تلاقيناش مع شي منتخب اللي غيدير علينا شي حاجة. راه كنلعبوا مع منتخبات ساهلين. راه قالها لي ديك النهار بدو الزكي، قال لي راه هذا المنتخب اللي ديال المغرب راه بوحدو بلا مدرب يلعب يربح. اقسم بالله بلا مدرب يربح. ومشكلة كيدير اغلاط وكيعاودهم عاوتاني، ما كيستافدش من الاغلاط ديالو، كيدير بحال ما كيسمعش. انت كندير واحد الاغلاط كنعاودهم عاوتاني. راه صاحبي راه ماشي انت راه ماشي حنا اللي غنخسروها، انت اللي غتخسر. غنخسرو كاملين اخويا انس بهذاك اللعب اللي بقى فيه. صراحة ما نكذبش عليك اخويا، داكشي انا داكشي ما كيطمئنيش اخويا، باش ما نكذبش عليك والله. داك الاداء اخويا انا ما تيقش فيه، باش نقول لك الصراحة اللي كاينه. داك الاداء انا اخويا ما تيقش فيه، حيت اخويا باش تلعب مع البحرين اخويا وتلقى معاه مشكل، اش غدير ليا مع مصر، اش غدير ليا مع الجزائر، اش غدير ليا مع نيجيريا، مع السنغال، مع وهما قراوك دابا، قراوك هما دابا غيلعبوا لك bloc bas. واخا السنغال تلعب معاها دابا، انت عارف السنغال عارفين هما ال qualité اللي عندك، يلعبوا معاك bloc bas ويبقاو يضربوك ب les contre-attaques، واصلا هما راه عندهم لعابه ديال les contre-attaques مزيانين. غيدخل لك صار ويدخل لك ماني، اش غتشد؟ اش غتشد والله. شوف اخويا ناس، الماتش ديال المنتخب ان شاء الله ندوز الماتش ديال المنتخب U20 ال finale contre الارجنتين. تفرجت فيهم اخويا، عندهم خصم قوي اخويا ناس. شو باش الارجنتين راه هما بعدا في الاستحواذ، راه الا شتي في الماتش contre كولومبيا راه هما اللي شادين كره الماتش كامل. لعبات كولومبيا لعبات بهذاك ال système، داك bloc bas. لا ولكن ماشي بحالنا صراحة، ولكن هما عندهم انا كيبان لي هما غير حيتاش راه اخويا ناس تفرجت في الماتش البارح راه بزاف الارجنتين والله الا واعرين بالله، فرافر كما كنقولوا فرافر، كيجريو شي كره حركيين صحة الوالدين بزاف. راه عرفتي هادو دابا هما اللي خاص يكون عندك معاهم التركيز مزيان. هادو عرفتي هادو كيجري هنا. عرفتي هادو دابا خاصك دير معاهم دابا، خاصك défendre معاهم في la zone ديالك، ما ديرش واحد، ما تبرستيش عليه واحد مع واحد. عرفتي علاش؟ حيت غيدير ويمشي ويزيد وهنا فهمتي. هما حركيين بزاف اخويا، راه تفرجت فيهم انت مع كولومبيا راه فرافر اصاحبي، وداصرين حتى هما وكيضربوا وقاصحين فهمتي، وقاصحين اصاحبي. راه واحد اصاحبي راه ضرب هذاك ديال كولومبيا ضربو بال coude. خصنا عرفتي بحال هذوك هما ساهلين في الاستفزاز، تستفزهم اخويا ساهلين الاستفزاز، ساهلين الا استفزهم شي واحد تقدر تصيد من شي حمار. كيخرج من الماتش. هما خدموا على شي حاجة حيتاش كاين دابا الفار سميتو راه يدوك شي واحد شي كود سميتو الفار. امريكا الجنوبية انت راك عارفهم، امريكا الجنوبية انت راك عارفهم حتى هما باش ما يطيحوش الدراري ديالنا في هذاك الخطا فهمتي، حيتاش راه une fois هما كيحاولوا يستفزوك. داروها لكولومبيا راه خرج لهم واحد بحمراء بهذاك الشيء فهمتي، donc ما يطيحوش في هذاك المشكل. وهما لعبوا معاهم في الارض. لعبوا معاهم في الارض، هما راه كولومبيا لعبات معاهم كواري عاليين راه ما داروا معاهم والو. كولومبيا راه كتشير، حنا خاصنا نلعبوا مع عرفتي نلعبوا معاهم كره في الارض، ولكن ما نغلطوش. هما حتى هما كيستغلوا الاغلاط، وعندهم لعابه في القدام مزيانين، عندهم واحد راه شعرو صفر راه مزيان، عرفتي طلق واحد ال passe مزيان. لا شعرو صفر كان مع شي 17 ولا ما عرفت. راه مزيان، فهمتي؟ يعني هادو لعب معاهم، حل معاهم عقلك. هادوك دابا خاصك تحل معاهم عقلك مزيان ياك، وتلعب معاهم مزيان باش انك تزيد. التليفون اصاحبي، واش واخد التليفون اخويا انس؟ واش غدير اخويا؟ مشاريع اخويا، المشاريع. ودي انس، خلينا قلنا خويا انس الارجنتين فريق قوي اخويا انس، ولكن ان شاء الله. ان شاء الله. شوف، كلشي في يدينا دابا، حنا كلشي في يدينا، كلشي في يدين دوك الدراري. الا بغاو يديوها راه غيديوها، ما بغاوش يديوها راه ما غيديوهاش، صافي. هذا هو حيت هذوك الارجنتين كيلعبوا كره، انت غتخرج غتلعب معاهم كره. هما راه واخا هكاك راه حنا احسن منهم فرديا، هما ديك السرعة وداك الشيء، فهمتي، عندهم، فهمتي، كيتحركوا، كيمشي هنا ويمشي هنا ويمشي هنا عندهم، ولكن حنا فرديا واحد ضد واحد مزيانين. حنا غير المدرب يعطي واحد الامكانية ديال انه يخلي ديما معما ويخلي ياسين، يخليهم واحد ضد واحد، غيدوزو. صراحه. فهمتي، غيدوزو. اللعابه عندهم امكانيات باش يدوزو. داك ما كاع اخويا راه كيوصفوه برونالدو. رونالدو الزربيري حتى هو avancer، فهمتي، يمشي، فهمتي، اللعب ديالو ديال ديما راه ديال فرنسا راه بان بحال قلتي رجع اللور. حيتاش لا، راه عارفين انه، فهمتي، حتى هما راه حطوا عليه دوك جوج ديال défense، راه ولات عليه حراسة مجدده اخويا في ذاك الفم. لا، ولكن واخا. حيت عرفوا انه هو عنصر الخطورة في المنتخب دابا، هما عرفوا انه هو اللي زعما كتجي منه الخطورة ديما. ولكن باش تعرفوا لاعب كبير عرف بانه حاطين عليه جوج مدافعين، اش ولا كيدير؟ كيخرج وكيلعب كره و les assists ديالو مزيانين، الكره ديالو مزيانه، عطا وحده للمعمر خلاها راس الشبكه. واخا ديك كنا شحال من وحده كان يماركي اخويا انس، ولكن ما كتشوف contre فرنسا راه حنا اللي درنا على راسنا. راه الا شتي دوك الكره اللي زقلنا اخويا انس، راه كنت كنقول لهم في هادشي اللي كنزقلو غندمو عليه. حيت فرنسا الحمد لله طلعنا راه حيت فرنسا انت اللي زقل داك سميتو. داك الدري. الحموني. الحموني زقل واحد بيلانتي، الحموني عنده دقيقة في كل ماتش. كان من هاد les trois matchs كان لعب كاملهم دقيقة دقيقه، كان لاعب كبير. باش تعرف بان المدرب عنده قرارات، راه هذاك راه كان من النجوم ديال قل من 19. ديال coupe du monde ديال 17. واش ما بقيش en forme، ريح. صراحه. ريح، عندي ياسين دخل، عندي معما دخل، فهمتي؟ هذا هو المدرب اخويا. صافي، عندك خص، عرفتي علاش؟ حيت هذا الشيء ما فيهش العاطفه، المنتخبات ما فيهمش العاطفه. ما عندكش ريح، ما عندكش صافي ريح، صافي سالينا. une fois كتخدم العاطفة ما كيبقاش مازال عندك منتخب، كيولي داكشي زايد ناقص، صافي. حيت راه انت الا خدمتي العاطفة مع هذا راه خصك تخدمها مع واحد اخر. كلشي صراحه. كنتمناو انهم يديروا شي حاجة في هذا الماتش اخويا انس، وكنتمناوهم يديو اللقب. ان شاء الله، ان شاء الله. باش يديروا الارجنتين راه فريق. مزيانين. مزيان. مزيانين والله وديرها مزيان، ولكن غيكون ماتش زوين، غنتفرجوا في كورة، غنتفرجوا في كورة، غنتفرجوا في كوره. والله غنتفرجوا في كوره. كيشوف ديك الاثنين مع 12 كيتسنى مع 12 الليل اخويا انس، راه خرجوا الناس فرحوا اخويا انس غير ال finale، فما بالك اخويا انس الا طلعوا. ويديروا النفس اخويا في ديك الركراكي اخويا، ودوك المنتخب الكبار، حشومه صاحبي، U20 يديو بطوله وانت مازال كاع ما ديتيها. والله والله. برجوله باش يعني واحد ترجلوا معانا. انا بغيت ندوي عليها بزاف، شتا عند بزاف الناس التصريح حتى انا ما عجبنيش ديال اكرد، قال لهم بلي زعما هذاك بغيت نقول. النصف ديال ما كانش خاص اخويا يقول بحال هكا، هذيك. نقولوا بعدا شنو قال اخويا انس؟ قال باللي راه الا طلعنا زعما داك الانجاز ديال اننا طلعنا النصف ديال كاس العالم هو بمثابة اننا دينا كاس افريقيا. لا، متفقش معاه، وصراحة حتى واحد ما يكون متفق معاه. بحال قلتي كتخبى مورا واحد الانجاز كنتي درتيه شحال هادي، وخصك دابا داز هذاك الانجاز داز، ما نبقاوش ديما نرجعوا ليه، عطينا شي حاجة اخرى. هما les U20 دابا راه بداك الانجاز اللي درتي ديال quatrième mondial، هما دابا ولاو deuxième mondial. بداك الانجاز زعما راه هما راه خداو هذاك الشيء قدوة وبقاو خدموا عليه. donc انت راه خد داك الشيء اللي درتي قدوة وخدم عليه ودي القاب اخرين. حتى مازال راه zéro لقب. راه خويا الارجنتين اخويا راه داو كاس العالم ومشاو وداو عاوتاني وطلعوا دابا في التصفيات هما الاولين وداو كوبا امريكا وها هما غاديين. راه هادو داو كاس العالم، دا راه رابع، هادو داو كاس العالم داوهم ما لاصاوش. عرفتي علاش؟ حيت هادي هي واحد، حيت دابا كل منتخب الا لاحظتي كيدوز من واحد الفترة ديال الاستفاقه. اش كيدير المنتخبات الواعرين؟ كيحاولوا يضربوا ال max ديال البطولات فهمتي في هذه الفترة هذه، حيت انت كتكون انت فهمتي انت هو الواعر، كتكون انت هو الواعر، خصك تاخذ ال max ديال البطولات. الارجنتين دابا كتاخذ ال max ديال البطولات، ولكن واحد النهار غتلاشي. المانيا كتاخذ ال max ديال البطولات في الوقت ديالها، الطاليان، فرنسا، فهمتي، الصبليون راه خداو يورو في كاس العالم في يورو، فهمتي. يعني عندك انت هاد l'équipe هادي مزيانه، وعندك دابا انت غادي مزيان، ما لاشيش اصاحبي، نبقى غادي ناخذ ال max ديال البطولات. علاش انا ما نديش كاس افريقيا وننسى عليا انا داك التصريح؟ علاش ونجي انا ونحط لهم كاس افريقيا، ها هو كاس افريقيا دينا وعندنا حنا نقول لهم ودي كاس افريقيا راه دينا وعندنا الرابع ديال كاس العالم، فهمتي. حيت راه كاس افريقيا راه الا ما ديتيهاش بلا ما تذكر لي انا كاس العالم، ها خليه عندك، ها خليه عندك، بلاش ما عندك ما دير به. حيت اصاحبي انت كمنتخب كبير، كما دوينا ديك النهار تناقشنا انا وياك الدراري على كيفاش كتصنف واش فرقه كبيرة ولا ماشي فرقه كبيرة. كمنتخب كبير الا بغيتي تسمي راسك راه عندها مازال ماشي كبير في افريقيا، بلا ما نكذبوا على راسنا، عندك بطوله واحدة، عندك بطوله واحدة راه حشومه انك تصنف راسك مع منتخبات كبار. منتخبات كبار في ال squad، حنا كنكونوا ديما منتخبات كبار في ال squad، كندخلوا ديما المنتخبات الاخرين خايفين منا، ديما المصريين كيدويو علينا. دابا كما كتشوف هذا المشكل اللي واقع ديال اننا خايفين من المنتخب ديالنا لما لا توقع ليه شي انتكاسه في كاس افريقيا وسميتو، ولا ماشي غير حنا. الا دخلتي الاعلام المصري والاعلام الجزائري الاعلام التونسي في l'Afrique حتى هما كلهم خايفين من كيشوفوا المنتخب ديالهم كيقولوا الا تلاقينا مع المنتخب ولا تلاقينا مع المنتخب راه صعيب، فهمتي. كيديروا هاد المقارنات اللي كنديروا. donc راه حتى شي منتخب في افريقيا دابا ما كيشوفش انه راه زعما قادر يدير شي حاجة، كلشي خايفين من نفس المشاكل، فهمتي. حتى واحد ما كيشوف زعما المنتخب ديالو انه جاهز 100% وكيقول راه تقدر تمشي لافريقيا وغادي تخسر عند هادي ولا لقيتي مع هادي، فهمتي. كاينين هاد الاشياء هادو اللي زعما نحكموا فيهم في كاس افريقيا ان شاء الله، وكنتمنوا انهم يتوجوا باللقب ديال كاس افريقيا وان شاء الله. كنتمنى انهم هاد الايفا هادي يديو هاد الكاس هادي، حيتاش غادي يحفزوا بها بزاف، غيحفزوا بها بزاف اخويا ناس ديال المنتخب المحليين، يحفزوا بها ولو المنتخب المحليين اللي يقدروا يديروا حاجة في كاس العرب وان شاء الله. انا هذوك غنشجعهم اخويا، انا هذوك غنشجعهم اخويا ان شاء الله. وليدات الركراكي حتى هما يديروا شي حاجة مع الله اخويا. داك الصلاع الصلاع فين هو الصلاع هذا هو يدير شي حاجة ولا لا ان شاء الله. شوف فراسك هذا لعب معنا خمسة ديال كاس افريقيا ما ديناهمش، خمسة اللي لعب، هذا هو السادس عرفتي. وغير لعب اساسي على ود داك البيت اللي ماركا ديك النهار بتساطيح. لا ماركا زوين، بيت زوين، ماركا مزيان. لا شوف كان في البلاصة اللي خصو يكون فيها، راه الصباري وكيكون في البلاصة اللي خاصو يكون فيها. لا المهم دار مجهود اخويا انس، ما نحرقوش ليه المجهود ديالو. باقي خاصنا نحيل اخويا انس، ما كانش في هذا الماتش. هذا هو اللي عندنا في هذا المنتخب، كان هو زياش راه مشى، هو بقى هذا اخويا. تنتمناو حتى زياش يرجع ان شاء الله. وهنا غادي نساليو الفيديو ديالنا اخويا انس. كانت اخويا مناقشة شيقة والله، وكنتمناو ان المنتخب الوطني ان شاء الله حنا معاهم، فهمتي، حنا مع كلشي. راه واخا كنتقدوا دابا في المنتخب الكبير، حنا معاهم اخويا انس، حنا غير انت داك الانتقاد البناء، فهمتي، كتبغي فهمتي، حيت غير عندنا غير على واحد الحاجة، حيت حشومه انه في بلادك اصاحبي، حشومه انه بداك ال squad انك ما ديش، حشومه فهمتي. شكون اللي غادي يدي؟ راه حنا اقوى squad هنا، شكون اللي غادي يدي؟ اش غادي لك مصر حشومه كاع، غادي لك الجزائر حشومه، غادي لك السنغال، مازال نقولوا السنغال من افضل المنتخبات، ولكن راه حشومه ان شي فرقه اخرى يدي لك، حيت عندها اقوى squad فهمتي، هو في بلادك. راه واخا نقولوا دابا راه ما كاين حنا غادي نقاطعوا هادي وهادي، ولكن راه les tickets راه كيكملوا، les tickets راه كيكملوا. الموضوع ديال les tickets ان شاء الله غادي ندويو عليه. ان شاء الله غادي ندويو على الموضوع ديال les tickets اللي ما كاينينش في هذا ال marché، هذا ال marché هذا ديال les tickets زعما في كاس افريقيا، وشنو هما المشاكل ديالو بالنسبة للصعوبات اللي كاينين عند الجيران ديالنا الجزائر ولا التوانسة ولا المصريين اللي كيدخلوا ما كيلقاوش les tickets. ان شاء الله غادي نديرو واحد الحلقة خاصة بهاد التيكيات هادو وغادي ندويو فيهم مزيان. هنا كيسالي الفيديو، كنتمناو انكم ديروا abonner، subscribe، like الدراري، like ديروا لينا like ان شاء الله وتدعمونا باش نكملوا، وان شاء الله نتلاقاو مورا الماتش ديال المنتخب المغربي مع الارجنتين، وان شاء الله نكونوا ابطال العالم. تشاو.